السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونوا بخير. رجعنا جديد حبايب قلبي، اليوم رجعت لكم شلون توقفون الاعلانات. هاي طبعا طريقة راح تجربها، راح تشتغل عندك طبيعي 100%، بس اكو اجهزة خاف مثلا ما تشتغل عند هاي الطريقة، راح انزلكم غير طرق، فابقوا وياي. خوش حبايب قلبي، اول ما تجي شو تسوي؟ تنزل هاي القائمة، تنزل البردة، تروح على الضبط، هاي الضبط عندك هنا الاتصال والمشاركة، شوف هاي الاتصال او عندك بس الاتصال، تضغط عليها تنزل لجوا، شوف نظام DNS الخاص، شو تسوي؟ تضغط عليه. هنا شنو؟ ايش راح تخلي؟ راح تخلي DNS الخاص، راح اعطيك اياه انا هسه. نضغط عليه، خوش، اعطيه تعديل. شوف حبايب قلبي، هذا DNS، شوف تكتبون نفس ما اكتب انا، DNC dot، اهم شي ال dot تخليها ADGUARD dot، اهم شي .com. خوش حبايب قلبي، نضغط عليها، تعطيه okay. هسه شو يقول لك؟ يقول لك شنو؟ متصل. تجي انت هسه صار عندك، اريد افتح مثلا، شايفين هاي الالعاب دائما تطلع بالالعاب هاي تطلع دائما اعلانات. راح نشوف انا وياكم هسه اكو اعلان لو لا. تشوفون هنا الشبكة تشتغل طبيعي، اذا ما اشتغلت عندك تمسحها وترجع تكتبها من جديد نفسية هذا خليته لك ويشتغل طبيعي عندك. شوف حبايب قلب، هنا اشتغلت play، ما بعد ما تواجه اي اعلان، اي اعلان ما تواجه. طبعا للاسف طفت الكهرباء، طفت الكهرباء، هذا حالنا بالعراق. طبعا هنا ماكو العاب ما نزلت، فشكو لعبة بيها اعلان بعد ما تطلع لك اعلان. خوش حبايب قلبي، ولهنا خلص المقطع، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وأحبكم هواي هواي. في أمان الله.